كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنعرف راسي راني تعطلت عليكم، شحال هادي ما حطيت لكم الفيديو. البنات والله العظيم راني مقيده البنات ديال المسابقة الاولى، وان شاء الله المسابقة الثانية راني قيدت فيها البنات، وان شاء الله كما قلت لكم غادي نحبس يوم 29 ويوم 31 غادي نعلن. وعاد باقي خصني نتقدى بزاف د الحوايج، وعرفتي تبارك الله هاد الشتيوه هادي ما كتخليك لا فين تمشي ولا فين تجي. مهم ما علياش، انا اليوم خرجت لبست عبايتي دغيا بالزربه، لان already مشيت ديت بنتي درت ليها الجلبه التعقيم، درت ليها الجلبه وداك الشيء، ودخلت للدار معايا. يلاه دخلت وبلاصه الطوموبيل غير لتحت، ما بغيتش كاع نهبطها لل parking باش ندير السبه بالطوموبيل انني غادي نرجع نصاوبها. والبارح كنت بغيت نخرج، حيت ماما مسكينه خسر ليها التليفون ديالها، ما تنوريه لكم. عرفتي عندها واحد التليفون قديم وتتحطو من الصباح وهي كتحطوها، هو التليفون هزيتو ليها ديال ماما مسكينه، خسر ليها الشاشة مات الشاشه، وكانت صوبات ليه الشاشة غير ب 400 درهم، والشاشه الاخرى كان قال ليها ب 1000 درهم، ومسكينه ما عندهاش. وانا حاساها باغا تصوب تليفونها. علاش؟ حيت عندها صحاباتها في التليفون، عندها العائلة في التليفون، عندها التصاور، وخصوصا هي مفقوسه على التصاور ديال مروان، حيت لا ديال مروان لا ديال بنت اختي الصغيرة، راك عارفه الوالدين الله يسمح لينا منهم، عندها تصويرات صغير من مروان صغير مين كيحبوا، كذلك بنت اختي الاخرى. فتنحس بها انها مسكينه. انا مادام بيا نمشي نشري لها تليفون جديد، ولكني انا غادي نقاد لها تليفونها ان شاء الله، باش نشوفوا رد الفعل ديالها، حيت ما قلت لها حتى شي حاجة. البارح باغا نخرج بقات عليا لا فين غادي تمشي الله يرضي عليك الشتا، حيت في السما فين غادي تمشي، خصوصا مع قالوا لها غتكون الشتا والعاصفه، وقال لها راجلي تا هو قال لك كاينه العاصفة والشتا، وراجل اختي قال لك العاصفة والشتا، صافي تخلعات. باغا نمشي البارح كنت بغيت نخرج وبقات عليا لا العاصفة بنتي فين غادي تمشي الله يرضي عليك جلسي في الدار. وهذه جابتها اليوم الحمد لله الفرصة ان الشتيوه كاينه، ولكن ماشي بحال الصراحة بحال البارح، لان البارح كانت تبارك الله واحد العاصفة ما نقولش لكم. المهم تبعوا معايا نمشي ندير لها التليفون نصوبوا لها ونشوفوا رد الفعل كيفاش غادي يكون ان شاء الله. صافي كبيدات ديالي. نتوما البنات جيت هنايا شارع الدفاع، هنا معروف بالتليفونات كيصوبوا التليفونات. المهم جيت غندخل عند شي واحد من هادو يكون مزيان. شفتوا تبارك الله الشتيوه، غندخل المهم ندخل عند واحد من هذا نشوف لي صوب لي التليفون. ولدي صوبوا ليها، عطيتهم باش صوبوا ليها مسكينه. غادي جيت هنا. يبدل لها يدير لها الشاشة يصوب لها، نجلس نتسنى كاع ما عرفاتني اصلا واش جاية. ثاني غير الشاشة. كنتسنى داك السيد اللي غيجي يصوب لي التليفون غادي تعطل، وبقيت جالسة انا كنتسنى فيه تيجي. ايوا حنا جالسين كنتسناو حتى يجي، حيت ما قال لي الولد غيجي مع 5:30، وباش انني غنمشي للدار وعاوتاني نرجع، قلت من احسن انني هذا نبقى نتسنى السيد تيجي. وعاد ماما عيطات لي اختي قالت لي فينك، قلت لها انا خارجه، قالت لي خارجه والشتا وهذا وهذا، قلت لها انا خارجه. ايوا تبعوا معايا، ما شفتش عندي هنا كلشي، تبعوا معايا البنات تيجي السيد يصوب لينا هادشي باش نمشيو نعطيوها التليفون ديالها. بدلنا ليه الشاشة، ولكن والحق لقينا دايرين، حيت ماما كان déjà خسر ليها وكان دارت ليه الشاشة وكنحسب لينا الشاشة 400 درهم، ولاحظت قال لي السيد راه هاد الشاشة اللي دار لك غير ديال 140 درهم، باش تشوفي الناس فيهم طحايميات. وجاب لي هو الشاشة وراني الشاشة، عرفتي شحال الشاشة وراني. وفعلا هذيك الشاشة اللي دار هذاك اللي دار ماما داير بحال داك التليفونات ديال الشينوا، كيبقى يتبلوكا عليها ولا لا الشاشة بيضاء ما كتحسيش به شاشة دايرة. عاد الولد جاب لي الشاشة، ركب لي الشاشة ال originale، ركبت ليها الشاشة originale ودرنا داك ديال الكابل. قال لي حتى داك ديال الكابل وطلع حرام، داو ليها فاش كيدير التليفون، فاش كيتشارجا التليفون ما خدامش. ايوا ودابا كنتسناو السيد باش يجي يشوف، باش يكون حتى من ال batterie. المشكلة حتى ال batterie حتى هو مع شحال هادي بقى مطافي التليفون وما تشعلش. وديك ديال فاش كنخشيو ال charge هادي من هنايا اللي كنخشيو بها ال charge هنايا حتى هي ما دايراش. ايوا حنا كنتسناو الولد. وهاد البلاصة اللي جيت ليه، جيت عند هاد السيد هذا، تيعاودوا عليه مزيان، تيقاد التليفونات مزيان داكشي، حيت غير انت زهرك في التليفون. كاين اللي كتمشي عنده كيكون كيقاد التليفون مزيان وكاين لا. ايوا هادشي اللي كاين البنات، تبعوا معنا تنشوفوا رد الفعل ديال ماما كيفاش غتكون. جالسة هانتوما، شو الولد فين خارج باغا مسكين واقف تمايا وانا جالسة هنايا تنتسنى السيد يجي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. شوفوا شو عنده اشكال والانواع ديال التليفونات كلشي، هادو اللي مستعملين. ايوا هادشي اللي كاين هانتوما. عرفتي البنات، بقيت كنتسنى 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 كنتسنى، قال لي حتى 10 الليل، قال لي 10 ولا 11 عادي. شوفوا حيت لقى فيه مشاكل، حيت ولد الحرام هذاك اللي صوبوا لينا في الاول ما قادوش لينا مزيان، والبلاصه اللي خاصة ليها ديال البلاصة ديال ال chargeur فين كيتشارجا، عاد خصو يدخل داكشي في الكمبيوتر وبدا يقاد وداكشي. وغنبقى جالسة انا كنتسنى. قال لي حتى 10 الليل، وما عرفت كي غندير مع الشعيبيه، غنخرج في 10 الليل ولا 11 الليل. عاد قال فين غادية؟ غنمشي معاك. اويلي الشتا كطيح، ها خليها على الله وصافي، غنشوف كيفاش غادي ندير. المهم تبعوا معانا. واش غنقول لكم البنات، وتفكيت من الشعيبيه غير بالكشيفه، اقسم بالله الا تفكيت منها. حيت دابا انا شو وقع ليا فاش مشيت عند السيد، بقيت كنتسنى حتى يجي السيد الاخر. فاش بقيت كنتسنى حتى يجي السيد الاخر تعطل شويه، جا قال لي عطيني عفاك، قال لي وقت، قال لي انا حتى لديك 11 الليل وعاد 11 ل 12 واجي خذي نكون صوبتو لك. قلت له صافي واخا. عرفتي جيت كنجري معاه صافي، قلت له واخا. قلت انا غنبقى تما جالسة حتى 11. جيت للدار، الشعيبيه كتعيط ليا، نسيت ما درت لكمش، ما درتش التليفون باش تسمعوا. فينك؟ قلت لها خارجه نقضي الغرض. حدا قالت لي واش غادية تمشي تقضي الغرض، واش داكشي ديال البنات اللي دايرة في المسابقة؟ حدا هو خصني نجري لكم على داكشي ديالكم باش نعطيكم داكشي ديالكم زوين. قلت ليها لا ماشي ديال البنات. قلت لها غادي نمشي نقضي الغرض. تقول لي واش غادي تقضي الغرض، واش داك الغرض اللي بغيتي ديري؟ واحد الغرض ان شاء الله تنشاركو معكم، باغا ندير شي حاجة كبيرة هنا ان شاء الله في الامارات. المهم تنشاركها معكم ونقول لكم اشنا هي، ان شاء الله غادي تفرحوا ليا. قلت ليها لا. تقول لي هاد الغرض اللي كتمشي بغيتي تقضي هاد الغرض بلا بيا؟ قلت لها ماما غرض شي حاجة ديالتي كتخصني، وانا ما عمرني ما كنت كنقول ماما شي حاجة ديالتي كتخصني، داكشي ديالي كيخصني غرض. علاش غتعرفي انت؟ انا ما نقدرش الا جبدت الكاميرا غتعيق بيا. ما جبدتش الكاميرا في الدار كاع نهائيا، ما جبدتش الكاميرا. قلت لها ماما عندي واحد الغرض ديالي، واحد الغرض عندي بغيت نمشي نقضيه. قلت لها علاش انت خصك ضروري تعرفي كلشي الاغراض ديالي؟ المهم تسيفت عليها. قالت لي ياك بنيتي واخا سمحي لي، قالت لي سمحي لي يا بنيتي سمحي لي، انا كيسحابني انا وياك واحد كتعاودي ليا وتشكي عليا وتقولي لي ماما وكذا وانا معاك وانا هادي، دابا وليتي كتخبي عليا الاغراض. وانا هادشي كامل ماما غتشوفي هاد الفيديو هذا، انا بقيتي فيا حيت كنشوفك هازه داك التليفون الصغير وهكا ودايره المضادر وعرفتي كديري وكل ساعة كيطفى لك التليفون ومضاربه مع ال charge، وبقيتي فيا انك عندك النوامه ديال صحاباتك وعندك النوامه عندك كتعرفي تليفونك مزيان، ماشي بحال داك الصغير لا كديرو كتهزو شوية خصو الشاحن، ما عاد عنده مشكل وقيلا واش ال batterie خاصة ليه ولا ما نعرف. وماشي كما قلت لكم ما خفاش عليا انني نشري لها تليفون، ان شاء الله غنشري لها تليفون جديد، ولكني انا بغيت خليت لها تليفونها كما هضرت مع السيد، قلت له عافاك ما تمسح لها لا تصاور لا تليفون لا التليفونات ديال الناس لا والو، خليه كما هو. قال لي صافي. علاش؟ هي ماما عندها تصويرات مع مروان ولدي صغير فاش كان صغير وباقي الحيمه كما انا، حيت كي ولد جيت عند مروان، هذاك اول حفيد عندها هو ولدي مروان، الثانية حفيده عندها هي بنت اختي، عاوتاني بنت اختي عندها تصويرات مع بنت اختي، عاد خلي هاد الصغيورين وهادو، هادوك هما اول حفيد، وعندها تصويرات مروان وعندها تصويرات وعندها تصويرات وعندها تصاورنا حنايا، كان عندها التصاور ديالنا حنايا باقي كاع ما حاملين، باقي كاع ما والدين، باقي المهم ما عليناش. وحسيت بها تفقسات. وكل ساعة كتقول ان شاء الله يكون عندي الفلوس نشوف ندي داك التليفون نصاوبو، واش غيتصاوب ليا ولا لا، واش غنشري التليفون، مشاو ليا التصاور، مشى ليا كلشي. وكتحسي بها انها كتهضر ومن الداخل ديالها حزينه، وهي عرفتني انا من النوع اللي ما كنخسرش ليها خطره، عرفتني انا من نوع اي حاجة كتبغيها انا اللي كنجيبها ليها. تا اختي كتجيب ليها، ولكن اختي حتى هي مسكينه كتجيب لها على قد الاستطاعة ديالها، ولكن انا اللي كان ما كنخسرش ليها خطره. وديك المرة قالت لي مريم واش نمشي نصوب انا وياك، نمشي نصوب انا وياك التليفون. قلت لها واخا ان شاء الله دابا نمشيو، صافي دابا نمشيو، غير فوت رمضان معاك نص ساعة تمشيو للصلاة وكنجيو سميتو. قلت لها ان شاء الله دابا نمشيو يوم غدا يوم غدا يوم غدا، وما لقيتش الفرصة. واليوم لقيت الفرصة هي ديالي فاش ديت بنتي، ديتها فاش درت ليها الجلبه كما عاودت لكم على مهره، فاش درت ليها الجلبه هذه هي الفرصة اللي لقيت. وحتى الطوموبيله غير تحت حدا البقالة، يعني حدا الحانوت، ما هبطتهاش يعني هنايا ال parking، حطيتها غير في هذا لتحت. وقلت لها ماما انا غنمشي نقضي واحد الغرض ما فيش هذا الغرض هذا، ومشيت تعطلت. ودابا عاوتاني خارجه كنجري، خليتهم خلي انا اليوم الصراحة ما صمتش، هما خليتهم صايمين، خليتهم كيفطروا. عيط لي السيد قال لي التليفون جاهز اجي خذي، وماشي ل 12 يعني مسكينه هو عيط لي شحال هادي في الساعة البنات، دابا هادي تقريبا 7:30 معاش عيط ليا، هو قال لي 12. وشوفي ربي سخف كلشي، وعيط لي راه شتي اللي كتبغي تفرحي الوالدين، وخصوصا الوالدين الله يسمح لينا من الوالدين، عندك امك وعندك باك تهلاو فيهم واخا يكونوا كيما كانوا، حيت الوالدين ما كنختاروهمش، هذوك والدينا خايبين والدينا مزيانين والدينا عصبيين والدينا كيما كانوا كيبقاو والدين. وصراحة الحمد لله ربي ما خيبنيش. ودابا عرفتي شفتني لابسه العباية قالت لي نمشي معاك، قلت لها لا، قلت لها عندي غرض نقضيه. وبقات كتشوف فيا حيت كنقولها ماما يلاه معايا، كتنوض كتمشي معايا مسكينه، ما تقولش ليا حتى هي لا، وحتى هي ما كتخسرش ليا خاطري. وكنشوفها كي كدير على وليداتي وليدات اختي، كيفاش كتعامل كيفاش كلشي. وهذا الشيء ماشي يعني كيفاش يعني واخا نعيا نجيب ليها، واخا نعيا نشري ليها، واخا نعيا نفرحها، ما غاديش نوصل ليها داكشي كامل اللي كدير معايا واللي كدير مع ولادي واللي دات معايا من انا صغيرة، واللي وزيد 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 بزاف د الحوايج. المهم تبعوا معنا الكبيدات. انا قلت لها شوفي نعيط لك نزلي عندي لتحت، حيت ما عنديش كيفاش غادي نصورها. المشكلة عندنا الباب كتحلي الباب هكا ها الصالون وكلهم جالسين، تيكونوا جالسين تما. اختي ما كديش الفولا، هي ما دايراش الفولا، ما عنديش كيفاش غادي نصور داكشي. قلت لها نزلي عندي لتحت، بغيتك بغيتك بغيتك، من نقضي الغاده واحد الغاده نقضي نعيط لك نزلي عندي دغيا دغيا لتحت. قالت لي واخا. ايوا هادشي اللي كاين. ويلي بغيت نحبس الكاميرا. ما خديت ليها هذا ال chargeur ديالها يبقى ديالها، الولد هو كيصاوب ليا. المهم الحمد لله التليفون ديالها قادو ليها، تعطيني هذاك اللي ب 140 اللي قلنا ل 400، خلي باش نيت يشوفوه. ايوا باش يعرفوا بين الواحد. غتحل تصاوب ليها، ركبنا ليها الشاشة. انا نعيط لماما نشوف شنو غادي تقول لي. ما غتبغيش تقول لي نزلي ما تنزلي ولا طططن باش نجاوبو راجلي. الو بلاتي عبد الصمد راني دايرة فيديو نسالي ونعيط لك. يلا bye bye بسلامه. دغيا صيفط راجلي مسكين. بلاتي نعيط لماما بلاتي. تقول قلت لك نمشي معاك ما بغيتي نمشي معاك، ودابا يلا دابا بغيتيني. ويا كي غندير معاها؟ ودابا الا مشيت نصور كلشي كيبقى جالس تما، ما غنلقاش كيفاش ندير التصوير. بلاتي صبر. الله حتى السلام ما بغات كاع تجاوب. مقلقة كنصوني ليه. هاي كي غنديرو مع هاد الشعيبيه؟ هاد الشعيبيه راه صعيب باش تشد ليا. نازله. والله الا نازله، واقيلا كانت غادية البقاله. شوفوها، ها هي فين غا جايه، نكلاكسوني ليها باش زعما غا انا. سبحان الله، وعلى نيتكم ترزقون. دابا بالضوء، اجي اجي جابك الله، واجي اجي جابك الله، دوري دوري. هاي فين جاي. شوفوا الشتا، لابسه جيبه ديك ديال الصلاة، تنقول لها طلعي نديرو الاشعة. علاش حاجة عباد الله شاده هنا؟ فين غادية انت؟ حيدي الناس من الطريق. بلاتي انا نحيد لهم. فين كنتي؟ هاكي قلبي الكاميرا ونقول لك فين كتشدي باش ما تحبسيش الفيديو. ما هذا حتى هو مصدع عليا مخي، كي غنرجع رجع اللور. oui oui oui، اي صبري. فين قلب الكاميرا انا؟ حنا عرفتي شنو نديرو؟ الدنيا كي دايرة بالشتيا. قولي تبارك الله وصلنا على النبي والله يخليها. انا ما خرجتش انا كاع. الشعبية مقلقة مني حيت من فا كنخرج كنديك معايا. عندك هذاك جاي. شفتو ومنفخه عليا، والحمد لله. دابا انت واش فين كنت نازله البقاله؟ وغنمشي كنت نصلي وغادا ولدك هربت عليه، ولدك تيهوت بغاو هذا حلاوة بغاو مصاصه، دصرتيهم بالمصاصه وهربت عليهم باش ما نخرجوش. المهم انا كلشي دايرة لك واحد المفاجاة، وداكشي علاش ما بغيتش نديك معايا، ومقلقه ومغبشه عليا وسيري وما عاد كاع شنو، ما بقيتيش سميتو، ما عاد فين كتمشي، وليتي كتقضي الغرضات بلا بيا. حتى حاجة، بديتي كتقضي الغرضات بلا بيا. خلاوني تنصلي ياك، بديتي كتقضي الغرضات بلا بيا. يا تقضي الغرض بلا بيا ياك ماما، تتشاوري معايا، تتهضري معايا، تتقولي يلاه نمشيو هنا نجيبو ديك الحاجة، يلاه نمشيو نتغداو هنا، يلاه ماما نخرجي، يلاه قبل تنقول لك يلاه نمشي معاك، لا ما تمشيش معايا. اي ما تمشيش معايا حيت غدا نقضي الغرض بوحديتي، لا ديتك انا تمشي معايا ما بقى هذاك غرض. انا تتصور لك ال parc وقلبي وجهك، علاش تصوري لي ال parc؟ عرفتي انا ما عرفتكاش، عطيتيني الكاميرا. الكاميرا انا ما بغيتش نحبسها كاع. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ توحشتناكم، شحال هادي ما شفناكم، ما شفتونا، ما سولتو فينا، ياك كلشي مزيان؟ وبقيت مع المسابقات البنات مساكن. وقفي هادوك دابا نوقفوا، ما كيمسحوا ليا الماء. عرفتي تبارك الله عطات خيراتها ديال الشتا، عرفتي تبارك الله وصلى على النبي، الله يجيبها على قد النفع. والله عرفتي تبارك الله شنو دارت الشتا هنا، ما شاء الله. ايوا لا اله الا الله. صافي OK هاكي بلاتي تسناي تنقاد سميتو. OK ايوا انا نقول لك شنو كاين الشعيبيه. هاي الكاميرا ندير لك بها انا وياك هكا، نشعلو الضو هنا. المهم ماشي مشكل، هاد الايام بقيتي فيا بزاف. اييه بقيت فيك. علاش بقيت فيك؟ شوفي كي كدير عينيها، شتي علاش بقيت فيك؟ هاد الايام بقيتي فيا بزاف وضرك خاطرك. شوفي كي كديرها، شوفوا غنيده ناقصه. هي سكتي بعدا يا الطوموبيل، غنيده ناقصه البلاد. اييه شنو صوبتيلي على تليفوني؟ دات لك الشاشة ال originale، ودات لك الشاشة ديال هنايا باش ما تهرسش ليك، ما مسح والو، ما نمسح لك حتى حاجة. شكرا. وشريت لك ال chargeur، وشريت لك ال chargeur وغير اليوم حيد. هاي الدجاجة اللي حيدت لها البنات والله حرام، قال لك ب 400 درهم، صدق الولد قال لي غير ب 140 درهم كدير. علاش ما بغاش يخدمني الواتساب؟ ها هي الدجاجة اللي سميتو اللي حيدت ليها البنات، باقي لك كلشي. شكرا. ها شريت ليها البنات ال chargeur ال original ديال Apple. الله شكرا. ها شكرا شكرا شكرا. ولا عندكم البنات بقات فيا واحد التليفون صغير كتحطو شحال وهي كتحطو، شحال وهي كتحطو كيتشارجا لها شوية وكيمشي لها ال charge، تيمشي ليا ال charge. المهم ماما ها هو تليفونك، درت لك الدجاجة بحال هذه اللي عندي، بحال ال original ديالتي. ما ديك اللي دار لي داك النهار ضحى صاوب فيها والو، هذيك عاد 140 درهم، حسبها لك ب 400. ايوا 400. وا 500 درهم باش حسبها ليا. ايوا ها انت قال لك الولد غير 100. واش لي ال chargeur، ال chargeur. خلي chargeur ديالك هذا ال original. هما شنو؟ وحيد لك واحد، وقال لك هذيك ديال حيدها لك ما خداماش، ولان التليفون كان كيسخن. حيد لك هذيك ديال السخونيه، صوبوا لك. صوبوا لي هذا. حيد هذاك، قال لي ولد الحرام شنو كان، وحيد لك ديال السخونيه. لا عندك بقات فيا تليفون صغير وتدي دوك اربعة العينين وتنقول عرفتي وكيسحبها هي اللي تا ناقصه، وكيسحبها ما عرفت فين مشيتي، تقول لك مشيتي بلا بيا، مشيتي بلا هادي. وانا عندك بقات فيا، كلشي عنده تليفون كبير، لا هي مسكينه تليفوناتها. ودابا هضري ليا مع صحاباتك وتفرجي ليا. ماشي خسر، غير خسر ليا التليفون. ودابا ديري النمرة. والله الا وبصحتك كنت وراحتك. عواله بغيت ندي نصاوب ولا نمشي نشري شي وحده اخرى. ايوا ها تليفونك ها هو. قالت لي حفصة محالي تصاوب. يا حبيب انا مريوين. يلا واش تقولي دابا المتابعين ديالي؟ فيه تصويراتو. شكرا شكرا. كنت كاع بغيت ندير جالسة عليك. ايوا شفتي، صافي مشات مع التليفون. قولي البنات شنو. شتي دات لي مفاجأة، شكرا صوباتي. عرفتي شحال هادي وانا جالسة بلا التليفون؟ جوج سيمانات. عندي واحد التليفون صغير هو باش ندير الباندا. كثر من جوج سيمانات، من رمضان. من رمضان. واش كثر. باش عيدنا مريم؟ كثر من رمضان، باقي حنا في رمضان، باقي كاع ما دخلنا حتى في 27 ديال رمضان. المهم شي جوج سيمانات لا هكاك، شي جوج سيمانات ولا اكثر. المهم كنت جالسة بلا تليفون، وحق الله عندي واحد قديم صغير هو فاش كنت دايرة la carte ديال المكالمة ولا ندخل تيك توك هكا وداكشي، تنديرو تشارجا تنهزو يلا تنهضر فيه الو جوج المرات تيطفى. كتبوا لها في ال commentaire البنات بقيتش تعطي التليفون لبراش، هادي التوبة. مابقاش ناقصه، مابقاش نعطيه. هادي التوبه، تليفونك ها هو قادينها لك، تحطوك راحتك ان شاء الله. وشحال قلبت عليه، قلبت عليه، قلت لحفصة. امتى قلبتي عليه؟ البارح. انا غير اليوم هزيتو. فين لقيتيه؟ ماشي سوقك فين لقيتو. هذيك ما طافيهاش الضو. كنت باغا نمشي البارحة البنات وجالسه عليا الشتا وفين غادي تمشي، قلت لها بغيت نقضي واحد الغرض، اش من هاد الغرض غتقضي؟ كانوا رعاد. وما خلاتنيش. لا عندك كانت عندنا البارح العاصفة وصيفطوا لنا الميساجات، قالنا ما تخرجوش راه تبدا العاصفه، وبصح كانت العاصفة، واحد الرعاد واحد البرق ما نقولش لكم، واحد الزرده ديال الشتا، عرفتوا داك الشتا الغليظة الظلام ولا. وقالت لي انا خارجه، قلت لها جا راه كاين سميتو، قالت لي لا تتكذبوا، قلت لها بصح اش نكذبوا، دخلي قلت لها شوفي التليفون. ولات عيطات لراجلها سولاتو يقول لها ايها بصح، قال لها فين غادية. المهم البنات هذا هو الفيديو ديالنا، ماما فرحات. شكرا. والبنات المسابقة ان شاء الله يوم 31 غادي نعلن الفائزات. انا ديما معاكم. سلام. شحال باقي لك؟ لا المسابقة الاولى البنات سالاو، المسابقة الثانية مازال ما داتهاش البنات ديال الثانية. دابا بقات البنات الاولى يكملوا العدد ديالهم، كاين اللي كمل وكاين اللي باقي. يلا الكبيدات بسلامه عليكم، طلعوا لي فراسكم وشكرا بزاف. السلام عليكم. يلا bye bye. شكرا. سلامة. تهلاو في راسكم، ما bye. تنساوناش like like like. يلا بسلامه.